هذا اللي في البرلمان واللي كيقول بانه هو السبب اللي مخليهم انهم ينقصوا من الثمن او يهبطوا من الضريبة ديال العسل. الو. سي زمزمي، بخير؟ بخير الحمد لله. الله يحفظك، معك اشرف بن مده من جريدة الاعلام تي في. عيطت لك قبل باش نقول لك انك غتكون معنا في واحد التصريح. انت دابا انت الناس راه كيسمعوك، الله يعطيك الخير. بغينا نسولك لان كاينه مجموعة ديال الاشياء ومجموعة ديال الاخبار كتروج ديال مثلا الاستيراد ديالكم للعسل. كانت خرجت داخل قبه البرلمان انكم نتوما عندكم واحد 80% ديال العسل. حنا كنعرفوا الاهمية ديال العسل ديال النحلة في الدورة الطبيعية ديالها في بلادنا، وانتم بحكم انكم عندكم واحد القرار سياسي كيقولوا بانكم استغليتوا هذا القرار السياسي باش تهبطوا الضريبة من 40 حتى ل 2%، مع العلم ان هذا القرار هذا يقدر ياثر على الحالة في المغرب. اولا احنا ما عندناش 80% من ال production nationale، هذه اول حاجة. ثاني حاجة، هذا القانون محطوط هذه قبل كاع حنا ما ندخلوا البرلمان. ثالث حاجة، علاش هذا القانون دار؟ علاش؟ لان كاين واحد القضية خاصها في العسل كيدخل من برا، على جوج ديال الانواع ديال العسل كيدخل من برا. كاين المعلب اللي prêt à vendre، تيكون معلب قبل البيع، يعني يدخل يتباع. يدخل يتباع يعني. وكاين اللي كيجي في البراميل ديال 300 كيلو الفوق، عاد يدخل l'usine، عاد تيسخنو، عاد تيدا في les boîtes، عاد الضريبه، عاد الخدامه، عاد la CNSS، d'accord؟ فين هو المشكل؟ المشكل هو اننا كنخلصوا نفس الضريبه، نفس الديوانه. هذاك اللي كيدخل المعلب وحنا واللي كيدخلوا vrac كيخلصوا نفس le taux de douane. وهذا الغلط هذا تداركاتو الديوانه، ولقات على ان اللي تيديروا l'investissement في العسل وداك الشيء كلهم دابا واش يديروا faillite. واخا. علاش؟ لان بلاتي كيتواجهوا مع واحد la concurrence déloyale، مع سميتها، مع منافسه غير شريفه. كيفاش انا اللي عندي الخدامة وعندي سميتو كندير transformation في المغرب كنخلص انا وياك بحال بحال في les taux de douane؟ دابا انا الحديث كامل كيتركز مثلا غير في الاعمال والمسائل الاخرى ديال المال والتجاره، mais انا مثلا غنسولك مثلا على هذوك 36000 نحال اللي عندنا في المغرب، ملي غنهبطوا مثلا 2%، واش تظن انهم غيبقاو يبيعوا لنا ولا يمشيو يضربوا تماره يوجدوا في النحل؟ انا ما غنهضرش معاك بلغه الخشب، صافي. ايوا، هذاك الشيء اللي بغينا. لكون الفيدرالية شدها انسان اللي عنده غيره على بلادو وعنده غيره على النحل، هذيك la fédération ديال النحل. وكاع ما نهبطوا من 3000 طن ل 1000 طن في الانتاج ونبداو ناكلوا المال العام وما نديروا حتى حاجه، وانا كنقولها وانا كنتحمل المسؤولية ديالي في هادشي هذا. كيفاش دابا انت كتحمل المسؤولية مثلا لهذا السيد هذا اللي مكلف مثلا؟ كنتحمل المسؤوليه، كنحمل الفيدرالية ديال النحاله المغرب اللي شادينها وخدامين تيخربقوا فيها. ما علينا، كما سمعتوا الحقيقة ديالو كاملة انا.